شباب؟ شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا اليوم جبنا لكم فقرة اسألني. طبعا قبل ما هذا الفيديو نسيت تحدي السكة النارية، طبوا عليه وطونا اعجاب، وباقي الفيديوهات هم اعجاب. وقبل ما السكة النارية نزلت حلقة مال اسألني، بس مو هاي، لا، نزلت قلت لكم اكتبوا لي بالتعليقات، كتبوا لي 5 واني حجاوب على 6، ضفت لكم وحدة من عندي. طبعا شباب تعالوا نشوف فقرة اسألني قبل ما نبدي الفيديو. شكرا على 15 مشترك، وان شاء الله 20 و30 مشترك يا رب، قولوا امين. وتعالوا ويانا شباب، خلينا نبدي بالفقرة تسألني. يلا شباب، السؤال الاول خلينا نبدي بيه، يقول انت غني ام فقير؟ انا لا غني ولا فقير، انا حالي حالكم، والله يهدي الشعب النازحين يا ربي، وإن شاء الله يرجعون لبيوتهم. وتعالوا التحدث. السؤال الثاني، لا، السؤال الثاني يقول انت شقد عمرك؟ انا عمري 13 سنة. السؤال الثالث يقول شنو كان شعورك لما السؤال الثالث يقول شنو كان شعورك لما بديت بالقناة؟ طبعا انا شعوري اول ما بديت بالقناة شوية خايف، بس عرفت صححت الغلط من الصح، وان شاء الله استمر بالفيديوهات، وان شاء الله ما اخاف من اي مقطع ومن اي سالفة. وتعالوا للسؤال الرابع. السؤال الرابع يقول انت من وين؟ انا من بغداد، العطيفية الاولى، مقابل مستشفى الكرخ. السؤال الخامس يقول شنو اسمك؟ أنا اسمي يوسف سمير. لما نشوفوا الشباب هسه نجي على السؤال الأخير، هم نفس الشي، يقول من وين أنت؟ أنا من بغداد، العطيفية، مقابل مستشفى الكرخ، العطيفية الأولى. يلا شباب تعالوا فقرة. طبعا مثل ما تشوفون شباب، وهاي نهاية الحلقة، واتمنى يا رب تعجبكم، وحطوا لها لايك، اتمنى تعجبكم، ما راح تخسرون شيء، حطوا لنا لايك على مود استمر بالفيديوهات، واشتركوا بالقناة ليصل لكم كل ما هو جديد. واريد من عندكم اهم شيء اللايك والاشتراك، وتريد تكتب بالتعليق استمر، استمر ان شاء الله. هذه الاسئلة كلها جاوبت عليها. يلا شباب، اتمنى تعجبكم الفيديو، ومع السلامة شباب.